السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم وصفة تاع شوربة فريك تجي بزاف بنينة وبمقادير بسيطة. نمر مباشرة لطريقة التحضير. في طنجرة درنا شوية زيت، قطعة من الدجاج، حبة زرودية، حبة قرعة ولا كاين اللي يقولوا لها جريوات، شوية معدنوس، نرمو حبة بصل مقطعة، نضيفو لهم زوج ملاعق طماطم مصبرة، نضيفو لها شوية سكر parce que على بالكم الطوماطيش تجي شوية حامضه. ومن بعد نرمو الفريك تاعنا، نحركوها شوية ونمرقو بماء سخون ونقصوا لها نخلوها طيب. كي طيب الخضرة تاعنا نهزوها نميكسوها، نزيدو لها شوية ماء ومن بعد نضيفوها للفريك تاعنا باش تعقدها وتجي هايلة. voilà، هنا نقصوا لها نخلوها حتى نشوفوا الحمص دخلوا الطياب والدجاج ثاني طاب، ونطفوا عليها، نرمو لها شوية معدنوس مع الاخر. voilà، هاي لكم النتيجة النهائية. شوربة في البنين. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها. نتلاقى في وصفات جديدة ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.